تخيل معايا نقول لكم واحد ال plan اللي funny قبل ما نبداو الفيديو. تخيل معايا هادي ثاني مرة كنريكوردي فيها هاد الفيديو هذا. ال record الاول كان واعر، كان غزال، كنت كندوي spontané، وفي الاخر فاش ساليت ال record لقيت راسي انني كنريكوردي غير ب mute، فهمتيني، كندوي الموك ما كاينش الصاد، الميكرو ما كانش خدام، ولكن ماشي مشكل. كما شفتوا في العنوان عشير، الموضوع ديال اليوم هو management، time management، ولا نقولها بالعربية ادارة الوقت. هكا مزيان. الا كنتي اخي الغزال، اختي الغزالة، الا كنتي باغي like développer من حياتك، تزيد بالقدام، عندك شي اهداف باغي تركز عليهم وباغي تاشيفيهم مثلا في 2026، فهمتيني، كدا، فهمتيني، هذا الفيديو يقد ينفعك بطريقة ما، فهمتي. شوف، هي من اهم الحوايج الا بغيتي تحقق شي حاجة ولا بغيتي تزيد بحيث قدام ورا whatever you want call it، خاصك اشي تكون عندك دراية ب management ديال الوقت، فهمتيني. ادارة الوقت خاصك تكون عندك عليها بدرايه، حيت vraiment عندك هاد الحاجة بالضبط. اول حاجة كتسهل عليك توصل للهدف ديالك بالزربه، وثاني حاجة كيكون الوصول لديك اللعيبة اللي باغي توصل ليها تكون funny الصاد، ماشي تكون with all stress، فهمتيني، ديما منيرفي كدا، عندك ما يقدنيش الوقت في هاد. المهم ديك اللعيبات كاملين، فهمتي. ولا اليوم جاي نناقش معاك هذا الموضوع هذا، سميه فيديو، سميه بودكاست، whatever you can call it، فهمتي، حيت انا دابا كندوي بال spontané وهذا. المهم ما علينا، دابا الصاد انا غادي نعاود لك واحد story time خفيفة لي انا، فهمتيني، اللي هي قبل ما نبغي مثلا ناخذ ديك ال décision، ناخذ ديك decision ولا décision ديال انني كيفاش غنقول لك، انني نبدا نديفلوبي من حياتي. vraiment ما كانش شنو كنت تيقول لي راسي، كنت تيقول لي ها نشوف يلا هاد اللعيبة هادي غندوي عليها دابا، من بعد دابا ما عرف وين. الحاجة اللي كنت نقول مع راسي انني، فهمتيني، الا بغيت مثلا نعطيكم نشوف côté تصوار، فهمتيني، côté فيديوهات، côté داكشي، انا كنت نقول مع راسي انه خاصني ناخذ كاميرا مزيانه، ناخذ ميكرو مزيان باش يكون qualité الصوت مزيانه، هاد البيت هذا نقادو، واخا هو دابا normalement راه قديت تقريبا 50% منه، حيت في الاول راه ما كانش بحال ما هكا. نخلي لكم واحد شي لعيبة كدا، فهمتيني، تشوفوا كيفاش كان، ما كانش بحال ما هكا، فهمتي. كنت نقول خاصني نكون داكشي perfect باش يسهل عليا الخدمة، ولكن في الاخر لقيت راسي كنكذب على راسي، يعني فهمتيني، داك زعما ال perfect time ما غاش ما غادي يجي، في الاخر ما غندير حتى شي وزه، فهمتي. اللهم قلت خليني نعدي بهذا الشيء كامل اللي عندي، عاد ديك الساعة فهمتيني داكشي مع الوقت كديفلوب، حيت كل واحد فهمتيني كيبدا في اللعيبة شحال ما هادو راه ما كيركزش على فهمتيني حق خاص يكون عندي matériel زوين ولا كاميرا مزيانه باش ناتيري كاع داكشي، كاع دوك الناس اللي غادي يشوفوا هادشي باش نعجب، فهمتيني. كيولي يفكر الواحد لراسو اكثر من الناس كيفاش غادي يشوفوه، فهمتي. لا بالعكس، الناس كيفاش غادي يشوفوه اكثر من راسو. فاش خديت داك ال décision انني خاصني نبدا، ما صافي حيدت ديك الفكرة ديال انني خاص يكون عندي لعيبات ناضيين وكذا، فهمتي. donc voilà بديت، وانت كتشوفني قدام كاميرا راني قدامك بخير as always، فهمتيني. شوف الكل واخا هادشي كامل ديال ما شوفش دابا normalement في البلاصة اللي خاصك تكون lighting، فهمتي، والسقف باقي ما قاديشوش، تربيقه داكشي من دي بانيش، والباب ديال في البيض مع الزرق مع الشيبي مع داكشي مرول. donc هادي هي اللعيبة اللي كنفكر فيها كل واحد فاش كيبغي واحد الحاجة يقول حقا خاص ناخذ ديك تكون عندك ال perfect time ولا فهمتيني ال matériel المناسب ولا المكان المناسب عندك الساعة نبدا. وهذه هي هذا هو اكبر غلط يقدر يطيح فيه شي واحد، فهمتي. donc عشيري الا بغيت تبدا شي حاجة، سواء عندك واحد الجول كنفوكسي عليه ولا واحد ال business بغيتي تبداه، ما تسناش ديك الحقه ديك ال perfect time اللي هو اصلا ما كاينش، حيت ما عمر شي حاجة بدات perfect time، فهمتي. كيطراو صداف ولكن ماشي ديما، فهمتي، ماشي في كاع les côtés، ماشي كاع المجالات، ماشي. دابا انا دويت على ال côté ديالي انا، فهمتيني، من ناحيتي انا كيفاش زعما بديت التخربيق هذا. ندوي من ال côté ديال واحد vraiment داز عليه، فهمتيني، واحد العام اللي مقود عليه باش جاك من الاخر، فهمتيني، ما دار في دير حتى شي وزه، ما كان كيقرا، ما كان خدام، حاضي غير الدار، تليفون، scrolling، بيس، porn، كدا، فهمتيني، كاع داكشي كامل. هذا الصاد، فهمتيني، عندك نقد نقولوا واحد النهار، فهمتيني، ولا في last of year، فهمتيني، غادي يجي ديك الفكرة انه العام اللي وراه يقد like. يدير شي حاجه، فهمتي، يتحرك، فهمتيني، soit côté قرايه، soit côté في الخدمه، soit هذا. دابا هو الاشكال هو انه راه مزيان تجيك هاد ال motivation ديال انك باغي تبدل، فهمتي، ولكن الاشكال هو انه تسنى مثلا انت، فهمتيني، خدت القرارات هادو ولا هاد ال motivation جاتك شهر 10، شهر 9، وتقول حقا نبدا حتى 1 جونفي 2026 مثلا. عندك الصاط هادي يا خويا، راه فهمتيني، هو راه plan زوين انك تبدا مع واحد الوقت، ولكن plan خايب بالنسبة l'espace اللي خليتي بينك وبين داك الوقت اللي غتبدا فيه، فهمتي، حيت ديك ال motivation كتجيك في الاول، ولكن راه مع الوقت كتمشي. ما يعني خاص في ديك الوقيته اللي جاتك ال motivation خاصك تبدا فيها، فهمتي. ولا تسنى ديك ال motivation ديال حبسها وخلت تل 30 12 2024، ديك الساعة طلقها، فهمتي، باش تبدا معاك. لا صاحبي، ماشي بحال ما كتكون خدام motivation راه كتجيك مرة في 7 شهور، 8 شهور، فهمتي. donc الا فهمت جاتك ديك اللعيبة ديال الحق راه خاصني نبدا، خاصك تبدا في ديك الوقيته، حيت الا تسنيتي حتى جا ديك 2026 راه ما دير والو. دابا كلشي نكون اكيد، ولا تقد تبدا وتبدا، فهمتيني، ديك السيمانه، 2 سيمانات، ثلاثه، اربعه، يتراكم عليك داك الشيء، فهمتي، يطلع لك بزاف، عقلك اصلا déjà مولف داك الروتين، هبط، فهمتيني، غترجع à zéro، فهمتيني، نفس العام تبقى تلوب، فهمتيني، تعاود نفس العادات، تبقى تلوبا، فهمتيني، كاع داكشي كاع. وغادي نقول لك واحد الحاجة عشيري، الا كنتي، فهمتيني، عندك العيبات باغي تبداهم وكتسنى توصل 2026 عاد ديك الساعة تبدا، راه اقسم بالله ما غدير شي وزه، باش تجيك من الاخر. علاش؟ حيت ال motivation اللي فيك دابا اللي باغي تبدا بيها ما تبقاش تسنى فيك حتى ل 2026. الا ما درتش داكشي دابا، وفهمتيني، وما ما ركزتيش على ال goals ديالك دابا وما بديتيهمش دابا، راه ما عمرك غتبداهم. donc دوينا هاد ال côté هذا ديال انه خاصك تبدا، فهمتيني، دير، فهمتيني، une fois تجيك ديك اللعيبة ديال ال motivation كذا، ما تسناش كاع الوقت. ثاني حاجة عشيري، دابا ندوي، فهمتيني، على ال management of time، فهمتيني، ولا time management ولا ادارة الوقت كما بغيتي تسميها. دابا الصاد، اول حاجة خاصك تركز عليها فاش تبدا، فهمتيني، دير، فاش تبغي تبدا شي حاجه، هي خاصك مثلا عندك واحد نقول 10 ديال الاهداف عندك ديك العام بغيت تبداهم، ما تبداش بهم كاملين في دقه واحدة، حيت لا بديتي بهم كامل في دقه واحده، وحنا كما قلنا ان العقل ما فهمتينا ما كيبغيش مرة يخرج من ال comfort zone، وتعطيه كاع داك ال package ديال المهام خاص يديرهم في النهار اللي اصلا هو مولفش عليهم، راه directement غتدوز واحد 3 ايام، 4 ايام، عقلك ما يبغيش مرة يزيد في هادشي، يقول لك الشريف حبس. حيت راه فهمتي، دابا الا جينا نشوفوا العقل راه ماشي هو اللي كيخليك انك دير الحاجه، راه بالعكس، العقل ديالنا راه هو، فهمتيني، هو العدو اللدود ديالك الا بغيتي، فهمتيني، like تبدل من انت كيفاش داير ولا من like تزيد بحيث القدام، فهمتي. العدو اللدود الوحيد اللي ما يخليكش مرة تزيد القدام. علاش؟ حيت العقل، فهمتيني، en général كيبغي يبقى في ال comfort zone. donc الا بغيتي، فهمتيني، تبقى متبع عقلك، اي حاجة قالها لك ديرها، راه تبقى، فهمتيني، هاشي بلاصتك، فهمتي. داكشي علاش قلت ليك في الاول خاصك، فهمتيني، كاع دوك المهام ولا كاع دوك اللعيبات اللي باغي توصل ليهم بداهم حاجة بحاجه. تلقى راسك انك ولفتي على واحد اللعيبه، انك، فهمتيني، فاش كتبغي تبداها ما كتلقاش التماره بزاف وما كيبقاش داك الصراع بينك وبين دماغك واش نبداها ولا لا، عاد ديك الساعة تقد تزيد لها حاجة اخرى، فهمتي، وهكذا وتواليه مع كاع اللعيبات الاخرين اللي باغي تبدا، فهمتي. ثاني حاجة كدويت عليها هي المشتتات. علاش؟ قبيلة عاد فاش انا كنصور، une fois وصلت notification واش درت التليفون بحال ما هكا، هذا راه في الاصل مشتت. علاش؟ حيت فاش كتكون focus على شي لعيبه، مثلا انا كنصور، انا كن préparer، المهم اي حاجة كما كانت، فاش كتكون كديرها وحداك واحد المشتت، soit تليفون، soit دير مو شي واحد مريح حداك بحال ما هكا، بحال هاد خونا، فهمتي، كل مرة يقول لي واش شري، اش كدير، فهمتي، كيبرزطني، بحال مثلا صاحبتك شي لعيبه، فهمتي. هاد اللعيبات كتسمى مشتتات، مثلا مزيكا حداك، اي حاجه، فهمتي، خاصك ضروري تعزل راسك في شي قنيات اللي ما تكون في موتش اللعيبة اللي تقد déranger ك وانت كدير ديك اللعيبه، فهمتي. حيت الا درتيها، فهمتيني، automatiquement ما فهمتيني directement راه، فهمتيني، كما شفت واحد الفيديو قبيلة عاد قال لك، قال عطى هادشي بمثال، قال لك فاش الكلب يكون مثلا مطلوق في شي قنت راه ما كيمشي عند مولاه حتى كيغوت له. وهذا المثال طبقو مع التليفون، دار المثال التليفون هو مولانا، فهمتي، يعني حنا هما الكلاب وهو التليفون هو مولانا. فاش كتصل شي notification انت كدير شي لعيبة directement كتشيل التليفون. الفضول خاصك تعرف اش طاري تما الصاط، واش وصلك شي message، واش فهمتي. وهاد اللعيبة هادي، فهمتيني، في الاصل هي مشتت، distraction. donc عشيري الا بغيتي دير شي حاجه، بغيتي فهمتي، بغيتي تقاد شي لعيبة كدا، عندك شي لعيبة مفوكس عليها، حيد لي اخويا داك المشتت اخويا، ديك الساعة ركز ليا، فهمتيني. وحتى ال IQ ديالك راه، فهمتيني، فاش كتكون مفوكس لواحد اللعيبة كيكون، فهمتيني، خدام 100% ديالو. اما ديك اللعيبة ديال، فهمتي، ديك العلماء خدك كتكون مركز غير ب2% و وثالث حاجة شيري هي دابا انت صافي جاك داك القرار، بديتي تمتم كاع داكشي كامل. دابا هو، فهمتيني، الا بغيتي تكون بخير الصاط مع داكشي كامل وبغيت تحققو كامل، خاصك تبدا بداكشي الصعيب هو الاول مثلا في النهار ديالك، تساليه بداكشي الساهل. بحال ديك المقولة ديال ديك العالم، ما عرفت سميتو كاع مابقيتش عاقل، قال لك دار واحد التجربه، دار تقريبا مع شي 50 ديال البشر ولا 100 ديال البشر، حط ليهم ضفدع طايب وضفدع باقي خضر، فهمتي، جرانه باقي خضراء وجران طايب، وحطوهم، فهمتيني، حطوهم قدام كل مشارك وشافوا مش كل واحد باش غادي يبدا الاول، فهمتيني. حيت هي المهمة في التجربة هذه هي ياكلوا دوك الضفادع، فهمتي. لاحظ بلي انه تقريبا الاكثرية فيهم بداو بالطايبه هي الاولى، عاد ديك الساعة دازوا الخضراء لقاو مشاكل. ولكن بالنسبة للناس اللي بداو بالخضراء هي الاولى عاد دازو الطايبه بالزربه سالاو، فهمتي. وكذلك كينطبق على داكشي اللي، فهمتيني، باغي تبدا في النهار ديالك، حيت الا بديتي تبدا، حيت كاين واحد النوع، فهمتي، واحد ال côté ديال الناس تقول لك انه باش تفيق الصباح بدا بداك الشيء الساهل باش تقول لدماغك انك راك فقتي وداك كذا وحنا وهما. هو اصلا هو في الاصل هادشي هذا ما، فهمتيني، ما عنده علاقة بالواقع، فهمتي. هو اصلا العقل ما، فهمتيني، ما سوقوش في داكشي اللي عطية في الاول، فهمتيني، خاصو هو يخدم. هذه هي الحاجة الوحيدة اللي كيعرف يدير، كيعرف، فهمتيني، غير يحلل، يركز كذا، فهمتيني، هادشي اللي كيعرف يدير. باش تقول له حكا راه خاصك تبدا بداكشي الساهل عاد ديك الساعة عطية داكشي الصعيب، هو راه فاش كديرو بحال ما هكا automatiquement فاش كتسال داكشي الساهل تبغي تبدا داكشي الصعيب، automatiquement تقول شوف فلان اليوم درنا ما فيه اللازم، فهمتي، خلي هادشي راه خلي هادشي الغدا، حيت، فهمتيني، في الاصل صافي كيكون عيا وكيقول لك حكا راه هادشي راه صعيب عليا، خلي شي غدا، وديك الساعة نبداو به هو الاول. و une fois الصاد كيتراك بحال ما هكا كطيح في la mer، ما يعني داكشي كيبدا يتراكم عليك بحال داكشي مع الصلاة مثلا، فاش كتصلي كتفوت عليك مثلا شي وقت، مثلا كتجمع عليك الظهر العصر، كتقول نجمع مع المغرب، كيجيك المغرب كتقول اخويا ما خليتها ماشي كتبقى بحال ما هكا، فهمتي، انت كتقول صافي عرفت شنو خليت الغدا وديك الساعة نجمع مع الوقت ديال الغدا، صافي كدير هكا صافي مشى داك النهار. هادشي راه انا كيطرى ليا، فهمتي، كيطرى ليا مرة مرة كنفوت شي وقيته كتمشي لي كاع الوقات. donc الا بغيتي، فهمتيني، تحيد لك هاد المشاكل كاملين، خاصك تبدا، فهمتيني، بداكشي الصعيب هو الاول عاد ديك الساعة هادشي الساهل، حيت راه automatiquement انت في داك النهار الصعيب درتيه بحال هكا الساهل تحير معاه، ولكن الا درتي العكس غادي يطراك تراكم وفهمتيني غتحبس من كاع داكشي كامل اللي كديرو، في الاخر ترجع à zéro، فهمتي. donc دابا وصلنا لرابع حاجة اللي vraiment very important، الا فهمتيني الا بغيت تخلي ديك المواكبه في النهار المزيان، فهمتيني، تخلي ديك النظام في النهار وفي ما بين المهام ديالك، هو انه انت عندك مثلا واحد 5 المهام ولا 6 المهام في النهار، راه ما تقولش لي انك صافي غتحطهم كاملين غديرهم en série، فهمتيني، عندك وحده مور وحده مور وحده مور وحده، صاد راك انت ماشي روبو باش دير هادشي كامل، فهمتي. ضروري خاصك تخلي، فهمتي، واحد المهلة الزمنية ديال الوقت اللي ترتاح فيها. مثلا عند اليوم غنبدا واحد اللعيبة مع 8 غنساليها مع 10 ولا مع 11، هو فهمتيني على حسب الوقت اللي انت مدير ليها. غدير واحد ال pause ساعة ساعتين، سير دير شي حاجة اخرى، فهمتيني، شي habit موالف كدير. غترجع من 2 ل4 غادي ندير شي لعيبه، سير عاوتاني غبر. كذلك مع بقية الوقت والمهام اللي خاصك، حيت هادي كتخليك انك ما فهمتي ما تضيعش بزاف ديال l'énergie، و même temps فهمتيني تبقى عندك ديك القابلية انك تماناجي الوقت مزيان، فهمتي، وفي الاخر تلقى راسك انك راك درتي بزاف ديال الحوايج اللي انت ماشي معتاد عليهم وكذا، فهمتي. وخامس حاجة كما قلنا هي دير فهمتي تقييم النهار ديالك. ضروري خاص كل نهار دوزتيه، سواء فيه فهمتيني مهام طوال ولا قصار، طوال ولا قصار، زعما كثار ولا قلال، خاص ضروري تقيمه باش تخلي داك التقييم عندك ناري صداع، باش تخلي التقييم عندك وتشوف راسك واش مع الوقت كتحسن ولا فهمتيني تخلي تبقى دير ديك ال analyse الاسبوعي ولا الشهري، فهمتي. صافي، صراحة هادشي اللي كاين. هي في الاصل هادشي كامل اللي قلته غير عن تجارب شخصيه، فهمتيني، ومعارف وثقافة عامة كما خلاوها. عجبك الفيديو عشيري، هبط لتحت، abonner، degré، j'aime، comments. see you next day وال motivation جديده، وراك تما وحش في الماء ولا. peace.